السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نردوا على مسيلمة الكذاب تاع اليوتيوب، باك تعرفوا ذاك بولحية ذاك اللي عيطوا له عمو عمو عمو، هو وهذوك اللي حاطين المؤخرة تاعهم وراء البحر، يعني حاطين المؤخرة تاعهم وراء البحر. شاهدناهم كيفاش يعني استغلوا هذا وزير السابق، يعني وزير برناوي هذا، وين راه في كاع القنوات يدور، يعني راح لقناة سميرة تيفي، قناة أم وليد، أم الدنيا، يعني أم كلثوم، كاع راح القنوات. اليوم راه يكمل فيها، يعني تما يلعب اخر اوراق تاعو، يعني من اجل يعني كيما نقولوا حنايا لازم باش يرضاو عليك، لازم تقول باش تولي بطل قومي، لازم تقول باللي انا مع كيسموه مع هذا المشرف هذا، يعني باش تكون بطل قومي لازم تقول باللي انا مع المشرف، كيما هكا لازم، كيما هكا هذه لازم تقول باللي انا مع المشرف، انا ضد الناس اللي ضد المشرف، هذه كيما انت باطل قومي. انا نقول هذا مسيلمة الكذاب، وهذو اللي الناس اللي خرجوا يهضروا يفسروا لنا يعني في المنام تاع برناوي، كيما كانوا يخرجوا يفسروا لنا المنامات تاع مشاكره، منامات تاع مشاكره كانوا يخرجوا. انا غير نقول لكم حاجة، هذاك كيما ذاك عيطوا له عمو عمو، هذاك مخنث، هذاك اللي داير قناة يعني يخلص بها من عند الألمان، عنده فاني كارطة يخلص منها من عند الألمان، متزوج به اسبانيولي، يجي يهدر في الحاج. أنا غير نقول لك حاجة، قلت لنا باللي الاتحاد الليبي الأهلي الليبي تاع نهار اللي خسروا مع من خسروا مع واحدة من جنوب إفريقيا، قلت لنا باللي رفدوا dossier ملف تاع الجزائر، الملف تاعهم وراحوا يشكوا بقصابة. يا درا وين راه واصل؟ عطينا قلنا باللي قلت لنا كاس العالم راهي هنا في الصحراء وقسما وليكو، قلت لكم منا ومنا، وين راهي؟ وين راهي؟ نتوما معاكم على بالك باللي باقي يومين كاس العالم، قلتوا لنا باللي كاس العالم غادي نلعبوها ولا ما على بالكم؟ ماشي قلتوا لنا، لا قلتوا دوك المحيشرين، قلتوا لهذوك الناس اللي نتوما حتى انت يا خبيث، يا خبيث، يا مسيلمة، نتوما من سلالة نسل تاع مسيلمة الكذاب. على بالك باللي ما شفقتو، كيما نقول ما احترمتوش الناس اللي تبعوكم، على بالكم بها ولا ما احترمتوهمش، خاطر قعدتو تكذبوا عليهم. راهو بقاو لكم غير صغار تاع عمو قلنا البياف نربحوه، عمو قلنا الباك نربحوه، هذا مكان. الناس اللي فايقه قاسوكم، دمروكم الواد، هذا مكان. نتوما تاع ارتيتا، خاوتي خواتاتي اليكو ارتيتا، ما راكش تقول لهم الرابط، خاوتي روحوا شوفوا الرابط، خاطر كشفتك على الرابط، كشفتك على الرابط مي كنت تهدر مع جماعة تاع، مي كانوا يدعموا فيك جماعة تاع امارات وتاع مصر، تاع اللي يديروا les logos يكذبوا وشاهد غوارديولا وشاهد منا. خاوتي روحوا شوفوا الرابط، هذيك الرابط مش راك تقولها لهم المهيشرين اللي راكم اللي هيشرتوهم في تاع الماتش يتعاود. نتوما ما احترمتوش الشعب الجزائري، ما شفقتوش على الشعب الجزائري. وين على بالك باللي حتى في اقصاء الجزائر وصلتوا عبسة وكماسيتو تهضروا في اقصاء الجزائر، وحدو قاسامه ايطو، هو المدرب راه يهدر، ها فلان هدر، ها فلان. اليوم يعني راكم تفسروا لنا في الملامات تاع برناوي، نتوما تفسروا الملامات، نتوما واحد يهدر من بعد تخرجوا نتوما تهضروا شتا كاين. اعطيني الحقائق، هات الحقائق، هات الحقائق. انا نقول لك باللي هذا برناوي تاعكم هذا كان في الحراك، 3 journées تاع الحراك عيطوا له طاوه كرسي، قعد نسى الحراك ونسى الغاشي ونسى الناس اللي خرج معاهم وكلش، نساهم normal. وكما يقول لهم الجزائر malgré هو للان يقول لك كاين خونه، هو نسى روحو باللي شكا بالجزائر، هذا شكا بالجزائر. على بالك لو كان مشي الحاج محمد راوراوه، على بالك باللي كنا رايحين نتعاقبوا. هذا برناوي، قولوا له اي برناوي، قول لهم 4 ملايين دولار اللي طاتها لكم الاتحاد الافريقي، لمن عطيتوها؟ شكون اللي داها؟ شكون اللي قال لكم انا نديها؟ شكون؟ قلنا لمن فاتت، شكون هو اللي فاتت له داها direct 4 ملايين دولار؟ قلنا وين راحت؟ قول لهم وين راحت، قول لهم الاموال كيفاش خرجت، قول لهم شكون اللي خرج الدراهم. 25 مليار طاها الحداد باش يقتلوا الحراك المبارك ويدخلوا ناس وخدا اخرين عملاء في الحراك. قول له، قول للشعب، تقولش راهو راجل عليكم، راهو كان مخيط لكم سراويلكم الروليه. الشيطان راه يجي الريح كيما يجي يدخل يضربكم ويروح. تهضروا على الحاج نتوما، تهضر انت هذاك المخنث كانوا متزوجين بك، هجروك انت، هجرك المهراز، تهرب تسكن في حاسبه، انت خوك مازال داير منقوش بالمناقيش، يدوروا في داركم بالمناقيش مالكم. انت كون جبد لك انت اخر تاع بوك الباغي اسكت ما نجبدلكش. نتوما حاطين المؤخرات تاعكم، نتوما تهدر على الحاج، تهدر على الحاج، انت تفسروا المنامات. نتوما ça y est كملت championnat، كملت، شاهد هدف، شاهد منا، شاهد، ça y est بقاتو تفسروا منامات برك، منامات تاع برناوي. كنتو تفسروا للناس المنامات تاع مشاكرة، اليوم راكم تفسروا المنامات تاع برناوي، الوحي تاع برناوي. بينما جا المشرف تاعكم يعني يدير من ندوه صحفيه، ندوه صحفية هذيك اللي معلومة كيفاش دايره، شوية شوية شعبويه، شوية من ايا وتقلعوا. هذا مكان، هذا ما عندكم من نهار اللي بنتو نتوما. اي على بالك بلي من نهار اللي بنتو نتوما niveau هود، اللعابه تبليسه وما ولاوش يلعبوا. على بالكم بيا ولا ما بالكش؟ من نهار اللي بنت واحد كيما جونبتو l'équipe nationale جنب، surtout زيد هضر لي على راخو كيسمو على بن ناصر، بن ناصر، بن ناصر، بليسيتوه. وهذه السيمانة تهضروا على ماندي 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 ماندي. كنت نتفرج فيه البارح، تستور طاح ضرب كتفو، ها قلت لهم ماندي جابوها له. ماندي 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 كغادي تبليسه فانيك، ماندي كغادي تبليسه، غير ربي غير ربي غير ربي تبليسه، غير ربي شوية تبليسه. ماندي كغادي ما يجيش تربص كتفو كغادي يطير، ها راه لعب 85 دقيقة وجا خارج. واهو لله، ها تفرج partie، كنا قاعدين جماعه، قلت لهم هيا ها هالي هالي ها طاح تبليسه، هيا واهو لله. هالي تهضروا عليه اللي تجيبوها مورا سيمانه راح كلاه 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 عاود. وين راكم رايحين؟ وين؟ اهدر على الحاج، هي المخنث ياه وقتها حاوزوك مارطو، حاوزك المارطو حاوزك، لا من الالجي وقت تهرب من الالجي حاوزوك مارطو مهراز، وقت حاوزك المهراز حاوزك. واليوم راك راجل، اليوم راك تهدر على الحاج. بيطاس. وانت يا برناوي الايام اي جاية، الايام يا ودي غادي من يطيح هذاك مول الفيرما، ارجع يطيح مول الفيرمات، ارجع يطيح الخاين والعساس الخاين. تبا حاج بداو ناسينك البرية اللي درتها باش يعاقبوا الجزائر، حنايا نبكو وانت رسلت برية باش نطيحو. واو لله البرية اللي رسلتها راهي جاية، الغراب لك حل. انت هو corbeau، corbeau corbeau corbeau، انت هو corbeau، الغراب لك حل. نتوما غربان، نتوما هما les corbeaux. هذا كان بقول قاعد des corbeaux، الحاجة اللي تشوف راحت راحت راحت. هذه كبيرة عليكم الحاج يا مسيلمة الكذاب، قاع حياتك كاملة وانت تكذب، من حد من درت القناة وانت تكذب من 2020 وانت قاعد تكذب كي البغل normal. وين ما تصيب على بالك المهم كاش واحد يهدر تخرجوا كيما نهار غندور، خطر غندور قال لهم مدرب في شمال افريقيا رايح يستقيل، قال لهم راو عطى دراهم الغندور، قال له دير زغوطات وقول باللي غادي يروح. اودي اصغي روحك يا دار تروح اسبانيا عند راجلك متزوج بيك في مدريد، تروح عنده غير بسياسة، غير بسياسة، كي تروح عنده غير بسياسة. غير بالسياسة، نشف غير بالسياسة. يا هز روحك، هز روحك اللي تولد. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos، وان شاء الله دائما معكم بجديد. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم خاوتي وصحيتو.